أنا خالد بن الوليد سيف الله المسلول. عقمت النساء أن يلدن مثل خالد. والله لأنسين الروم وساوس الشيطان بخالد بن الوليد. خالد بن الوليد بن المغيرة المخزومي فارس وقائد إسلامي، لقبه الرسول صلى الله عليه وسلم بسيف الله المسلول. حارب في بلاد فارس وبلاد الروم وفي الشام، وتوفي ودفن بعدها في حمص. ولد خالد سنة 592 في مكة المكرمة، وكان والده الوليد بن المغيرة سيد بني مخزوم ومن سادات قريش، واسع الثراء ورفيع النسب والمكانة، حتى إنه كان يرفض أن توقد نار غير ناره لإطعام الناس، خاصة في مواسم الحج وسوق عكاظ. ولقب بريحانة قريش لأنه كان يكسو الكعبة عاما وقريش بأكملها تكسوها عاما. كان لخالد 6 إخوة وأختان، نشأ معهم نشأة مترفة وتعلم الفروسية منذ صغره، مبديا فيها براعة مميزة، حيث كان أحد الاثنين الذين يقاتلان بسيفين في آن واحد هو والزبير بن العوام، ويقود الفرس برجليه، ولذلك جعلته فروسيته أحد قادة فرسان قريش. أما عن خالد قبل الإسلام، لم يحارب خالد بن الوليد في غزوة بدر، لأنه كان في بلاد الشام وقت وقوع الغزوة الأولى بين المسلمين ومشركي قريش، وحارب المسلمين في غزوة أحد، وكان صاحب دور رئيسي في كسر انتصار المسلمين في غزوة أحد في نهاية الغزوة، وذلك بعد أن قتل من بقي من الرماة المسلمين على جبل الرماة، والتف حول جيش المسلمين وطوقهم من الخلف، وقام بهجوم أدى إلى ارتباك صفوف جيش المسلمين في هذه الغزوة، وقتل من المسلمين عددا كبيرا. وفي غزوة الأحزاب قاد كتيبة من فرسان المشركين محاولا اقتحام الخندق الذي حفره المسلمون حماية للمدينة، ولما أخفقت محاولات المشركين وانصرفوا منسحبين، قام خالد مع عمرو بن العاص بحماية مؤخرتهم، ثم كان على رأس خيالة قريش الذين أرادوا أن يحولوا بين المسلمين ومكة في غزوة الحديبية. أما عن إسلام خالد بن الوليد، إنني لا أرى أحدا ندا لمحمد أكثر من خالد بن الوليد. كان خالد كثير التردد في الانتماء للإسلام، غير أنه مال إلى الإسلام وأسلم متأخرا في صفر للسنة 8 من الهجرة، قبل فتح مكة ب6 أشهر، وقبل غزوة مؤتة بنحو شهرين. وتعود قصة إسلام خالد بن الوليد إلى ما بعد معاهدة الحديبية، حيث أسلم أخوه الوليد بن الوليد، ودخل الرسول صلى الله عليه وسلم مكة في عمرة القضاء، فسأل الرسول الوليد عن أخيه خالد، فقال: أين خالد؟ فقال الوليد: يأتي به الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما مثله جهل الإسلام، ولو كان يجعل نكايته مع المسلمين على المشركين كان خيرا له، ولقدمناه على غيره. فخرج الوليد يبحث عن أخيه فلم يجده، فترك له رسالة قال فيها: بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد، فإني لم أرى أعجب من ذهاب رأيك عن الإسلام وعقله عقلك، وهل مثل الإسلام يجهله أحد؟ وقد سألني عنك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين خالد؟ وذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم فيه، ثم قال له: فاستدرك يا أخي ما فاتك فيه، فقد فاتتك مواطن صالحة. وقد كان خالد رضي الله عنه يفكر في الإسلام، فلما قرأ رسالة أخيه سر بها سرورا كبيرا، وأعجب بمقالة النبي صلى الله عليه وسلم فتشجع وأسلم. رأى خالد بن الوليد في منامه كأنه في بلاد ضيقة جدبة، فخرج إلى بلد أخضر واسع، فقال في نفسه: إن هذه لرؤيا. فلما قدم المدينة ذكرها لأبي بكر الصديق رضي الله عنه، فقال له: هو مخرجك الذي هداك الله للإسلام، والضيق الذي كنت فيه من الشرك. يقول خالد عن رحلته من مكة إلى المدينة وإسلامه:
وددت لو أجد من أصاحب، فلقيت عثمان بن طلحة فذكرت له الذي أريد فأسرع الإجابة، وخرجنا جميعا فأدلجنا سرا، فلما كنا بالسهل فإذا بعمرو بن العاص قال مرحبا بالقوم، إلى أين مسيركم؟ فأخبرناه وأخبرنا هو أيضا أنه يريد النبي صلى الله عليه وسلم ليسلم، فاصطحبنا حتى قدمنا المدينة، فلما رآهم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه رمتكم مكة بأفلاذ كبدها. يقول خالد ولما اطلعت على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمت عليه بالنبوة، فرد علي السلام بوجه طلق، فأسلمت وشهدت شهادة الحق. وحينها قال الرسول صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي هداك، قد كنت أرى لك عقلا رجوت ألا يسلمك إلا إلى خير. وبايعت الرسول وقلت استغفر لي كل ما أوضعت فيه من صد عن سبيل الله. فقال الرسول الإسلام يجب ما كان قبله. فقلت يا رسول الله على ذلك؟ فقال اللهم اغفر لخالد بن الوليد كل ما أوضع فيه من صد عن سبيلك. وتقدم عمرو بن العاص وعثمان بن طلحة فأسلما وبايعا رسول الله. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم عن خالد نعم عبد الله خالد بن الوليد سيف من سيوف الله. أما عن خالد بعد إسلامه أنا سيف سله الله على الكافرين. شارك خالد بن الوليد في أولى غزواته في غزوة مؤتة ضد الغساسنة والروم، وقد استشهد فيها قادتها الثلاثة زيد بن حارثة ثم جعفر بن أبي طالب ثم عبد الله بن رواحة، فسارع إلى الراية ثابت بن أقرم فحملها عاليا، وتوجه مسرعا إلى خالد قائلا له خذ اللواء يا أبا سليمان، فلم يجد خالد أن من حقه أخذها، فاعتذر قائلا لا آخذ اللواء، أنت أحق به مني، لك سن وقد شهدت بدرا. فأجابه ثابت خذه فأنت أدرى بالقتال مني، ووالله لا أخذته إلا لك. ثم نادى في المسلمين أترضون إمرة خالد؟ فقالوا قولة واحدة نعم، فأخذ الراية خالد وأنقذ الله به جيش المسلمين. يقول خالد لقد انقطع في يدي يوم مؤتة 9 أسياف، فما بقي في يدي إلا صفيحة يمانية، وهي نوع من السيوف تكون عريضة النصل. ومنذ هذه الوقعة سماه الرسول لخالد بسيف الله المسلول. ولقد أمره الرسول صلى الله عليه وسلم على إحدى الكتائب الإسلامية التي تحركت لفتح مكة، واستعمله الرسول أيضا في سرية للقبض على أكيدر ملك دومة الجندل أثناء غزوة تبوك، وكان على مقدمة جيش المسلمين يوم حنين في بني سليم، فجرح خالد فعاده رسول الله ونفث في جرحه فبرأ، وأرسله رسول الله إلى أكيدر بن عبد الملك، فأسره خالد وأحضره عند رسول الله فصالحه على الجزية ورده إلى بلده. أما عن دور خالد بن الوليد في حروب الردة، أنا ابن الوليد الهود أطلب المبارزة، فمن ظن أنه ندي فليخرج. أمره الخليفة أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم على قتال المرتدين، فواجه خالد بجيشه المرأة سجاح مدعية النبوة، كما واجه مسيلمة الكذاب الذي كان من أشد أولئك المتنبئين خطرا ومن أكثرهم أعوانا وجندا. ودارت معركة عنيفة بين الجانبين انتهت بهزيمة بني حنيفة ومقتل مسيلمة، كما قاتل خالد مالك بن نويرة الذي اتهم بالردة، إلا أن الناس اختلفوا في قتل مالك بن نويرة، فقيل أنه قتل مسلما لظن ظنه خالد به وكلام سمعه منه، وأنكره عليه أبو قتادة وأقسم أنه لا يقاتل تحت رايته، وأنكر عليه ذلك عمر بن الخطاب. بعد أن قضى أبو بكر الصديق على فتنة الردة التي كادت تمزق الأمة وتقضي على الإسلام،
توجه الصديق ببصره إلى العراق يريد تأمين حدود الدولة الإسلامية وكسر شوكة الفرس المتربصين بالإسلام. وكان خالد بن الوليد رضي الله عنه في طليعة القواد الذين أرسلهم أبو بكر لتلك المهمة، واستطاع خالد أن يحقق عددا من الانتصارات على الفرس. واستمر خالد في تقدمه وفتوحاته حتى فتح جزءا كبيرا من العراق، ثم اتجه إلى الأنبار ليفتحها، ولكن أهلها تحصنوا بها، وكان حولها خندق عظيم يصعب اجتيازه، ولكن خالدا لم تعجزه الحيلة، فأمر جنوده برمي الجنود المتحصنين بالسهام في عيونهم حتى أصابوا نحو 1000 عين منهم، ثم عمد إلى الإبل الضعاف والهزيلة فنحرها وألقى بها في أضيق جانب من الخندق حتى صنع جسرا استطاع العبور عليه هو وفرسان المسلمين. عبره تحت وابل السهام الذي أطلقه رماته لحمايتهم من الأعداء المتربصين بهم من فوق أسوار الحصن العالية المنيعة. فلما رأى قائد الفرس ما صنع خالد وجنوده طلب الصلح، وأصبحت الأنبار في قبضة المسلمين. ثم اتجه خالد إلى عين التمر التي اجتمع بها عدد كبير من الفرس تؤازرهم بعض قبائل العرب، فلما بلغهم مقدم خالد هربوا، والتجأ من بقي منهم إلى الحصن، وحاصر خالد الحصن حتى استسلم من فيه، ثم خرج خالد في جيشه إلى دومة الجندل ففتحها. أما عن دور خالد بن الوليد في فتح بلاد الشام، فعاهد الله على النصر أو الشهادة، اقترب الوعد الحق. رأى أبو بكر الصديق أن يتجه بفتوحاته إلى الشام بعد أن ثبت خالد أقدامه في العراق وبعد انتصاراته الكبيرة على الفرس، فقد كان خالد قائده الذي يرمي به الأعداء في أي موضع، حتى قال عنه: والله لأنسين الروم وساوس الشيطان بخالد بن الوليد. ولم يخيب خالد ظن أبي بكر فيه، فقد استطاع أن يصل إلى الشام في وقت قليل لنجدة المسلمين هناك بعد أن سلك طريقا مختصرا عبر صحراء السماوة. وما إن وصل خالد رضي الله عنه إلى الشام حتى عمد إلى تجميع جيوش المسلمين تحت راية واحدة ليتمكنوا من مواجهة عدوهم والتصدي له. وقد أعاد خالد تنظيم الجيش فقسمه إلى كراديس وكتائب ليكثروا في عين عدوهم فيهابهم، وجعل كل واحد من قادة المسلمين على رأس عدد من الكراديس، فجعل أبا عبيدة في القلب، ومعه عكرمة بن أبي جهل والقعقاع بن عمرو، وجعل عمرو بن العاص في الميمنة، ومعه شرحبيل بن حسنة، ومعه يزيد بن أبي سفيان في الميسرة. هل هلك كل صناديدكم أم انخلعت قلوبكم؟ والتقى المسلمون والروم في وادي اليرموك، وحمل المسلمون على الروم حملة شديدة أبلوا فيها بلاء حسنا حتى كتب لهم النصر في النهاية. وقبيل المعركة توفي أبو بكر رضي الله عنه، وتولى الخلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الذي أرسل كتابا إلى أبي عبيدة بن الجراح يأمره بإمارة الجيش وعزل خالد، لأن الناس فتنوا بخالد حتى ظنوا أن لا نصر من دون قيادته. ولكن أبا عبيدة آثر أن يخفي الكتاب حتى انتهاء المعركة وتبين النصر تحت قيادة خالد. وقد استشهد من المسلمين في هذه الموقعة نحو 3000، فيهم كثير من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولم ينتهي دور خالد في الفتوحات الإسلامية بعزل عمر رضي الله عنه له وتولية أبي عبيدة أميرا للجيش، وإنما ظل خالد يقاتل في صفوف المسلمين فارسا من فرسان الحرب، وبطلا من أبطال المعارك الأفذاذ المعدودين. وكان له دور بارز في فتح دمشق وحمص وقنسرين، ولم يفت ذلك في عضده أن يكون واحدا من جنود المسلمين، ولم يوهن في عزمه أن يصير جنديا بعد أن كان قائدا وأميرا، فقد كانت غايته الكبرى الجهاد في سبيل الله، ينشده من أي موقع وفي أي مكان. كان في قلنسوة خالد رضي الله عنه التي يقاتل بها شعر من شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم يستنصره به وببركته، فلا يزال منصورا أبدا. ففي حجة الوداع عندما حلق الرسول صلى الله عليه وسلم رأسه أعطى خالدا ناصيته، فكانت في مقدمة قلنسوته،
فلما سقطت منه قلنسوته يوم اليرموك أضنى نفسه والناس في البحث عنها، فلما عتب في ذلك قال أن فيها بعضا من شعر ناصية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأني أتفاءل بها وأستنصر. أما عن وفاة خالد بن الوليد سيف الله المسلول، توفي خالد بحمص في 18 من رمضان في 21 من السنة الهجرية، وعندما حضرته الوفاة انسابت الدموع من عينيه حارة حزينة ضارعة، ولم تكن دموعه رهبة من الموت، فلطالما واجه الموت بحد سيفه في المعارك يحمل روحه على أسنان رمحه، وإنما كان حزنه وبكاؤه لشوقه إلى الشهادة، فقد عز عليه أن يموت على فراشه، وهو الذي طالما ارتدى ساحات القتال فترتجف منه قلوب أعدائه وتتزلزل الأرض من تحت أقدامهم، وقد جاءت كلماته الأخيرة تعبر عن ذلك الحزن والأسى في تأثر شديد: لقد شهدت كذا وكذا زحفة، وما في جسدي موضع شبر إلا وفيه ضربة بسيف أو رمية بسهم أو طعنة برمح. وها أنا ذا أموت على فراشي حتف أنفي كما يموت البعير، فلا نامت أعين الجبناء. وحينما سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بوفاته قال: دع نساء بني مخزوم يبكين على أبي سليمان فإنهن لا يكذبن، فعلى مثل أبي سليمان تبكي البواكي.